خطورة. كيف ما رح يحطوا لك خطورة؟ كل عام وانت بخير يا اخر العنقود، يا صيدلانية، اخوكي نسونجي مصطفى. مستحيل. ايوه مصطفى. okay والله طلع يا شو يا جماعة، اخوات طلعوا مزوقين، شو هالحركات؟ oh my حركات. God. okay كثير متحمسة انا. بس بركي وحدة كبيرة إلك مثلا والصغيرة إلي. لا okay كملي. بحب انه بهيك بتحكي وبتضحك. نظراتك لحالها بتحكي الآن. جوز متحمسة، بحس مصطفى بالهدايا ما عندوش يا مرحميني يعني، ولا انا كمان طبعا. ايه نحن ظبطيها. بس كثير cute التزيين. استنى أشوف. Guys، AirPods، oh my God مصطفى، يا الله ما cute، يا الله مصطفى بجنن، يا الله. شو cute، انا عم لك ما اصل. يا الله ما cute، بدي افتح. عرفت شو الهدية الثانية، خلص تذكرت، قال لي قبل مرة يمكن. يا الله مصطفى ما cute ك. تن ترن تن ترن. عم تصور، شوفي. حبكي، استنوا استنوا علي. هاتي بس اشيك لك عليهم اذا شغالين. ايوه ايوه ايوه، هي هيك عم تسمع اغاني يا دان دان اللي داني داني واويلو. ايه لا شغالين. يلا مصطفى عن جد شكرا كثير، انت افضل اخ في العالم، ولا انا افضل اخ في العالم. حرام والله ما عم تحكي لي شيء، بس عم بلش صار هيك فجأة ما احكي. okay هاي اول هدية من مصطفى. متأكدة عم تحط لي إياها؟ بس والله العظيم عم okay في وردة هون. تحمست انا، شو هذا؟ ما احلى. بدي مقص هلا. ايه امسكي. لانه هاي صراحة ما علي. يعني قلت لك مقص كبير، ما بعرف اذا رح. اوف اكبر المقص، اف بس والله قوي. يعني لا تفكري شو حبيبتي. okay هدية. طب وين مصطفى ندهيله؟ هلا بس. 1 2 3. يا لا مصطفى يا الله. هاي مشان تحضيرات الجامعة. استني عندي مصطفى. Guys لا مستحيل، MacBook جاب لي. بدي ابكي، لا انا هلا فرحانة لازم ما ابكي، لا ما بعرف اعبر، ما بعرف، مستحيل اقسم بالله عن جد. يعني يا مصطفى انت اجا صاحب الهدية. شو هذا مصطفى؟ بحيي اخوي، تفضل. هي مشان لما تكون مجال الصيدلي يكون عندك كل شيء، عندك اياه جاهز للدراسه، ما عندك اي عوائق يعني. تفضل على المنصة. بس المنصة فيها شوية زحمة يعني. هذا اخي جاب لي ال MacBook. الكاميرا كثير طويلة ولا انت قصيرة؟ لا الكاميرا هي صغيرة. السماعة. شيلي شوي zoom يا حبيبتي. Okay sorry. Okay عن جد مصطفى شكرا. عفوا. انت اخ كيف مو بس؟ نسونجي. شفت الثانية؟ بروح على روسيا 50 يوم من دون ما احكيك ولا كلمه، وما بخليها تحكيك ولا كلمه، بسحب له موبايلها كمان. ايه نشوف انت وياه شو بده يعمل فيكم. انت الطب والباقي Photoshop. الله يبارك فيك، شكرا يا والله صراحة مصطفى مزوق يا جماعة. شو هذا، شو هالعيله المزوقه الحلوة؟ يلا صح نسيت انا. شوف اللون نقلت لك اياه. و by the way يعني اللابتوب اللي عندي كمان مصطفى جاب لي اياه. بس هلا اخر اصدار نازل. ايه ما شاء الله. Okay متحمسة. مصطفى بيعرف انه بحب هذا اللون كثير على حتى بالتليفون. طلع صوت. اشتغل، yay! بدنا نبلش شغل فيه من هلا، يلا بسم الله. دراسة، جهز حالك. ايوه خلصت العقود. اشتغلوا لي مصطفى كيف بطفي؟ سكري سكري. خلص بعلمك عليها بعدين. بس خلص. Okay عن جد شكرا صراحة والله، يعني صراحة ما توقعت الهدية ابدا. اختي مو جبت لك، هو استلم عندي واحد والله بدي. Okay عن جد صراحة ما توقعت هيك هدية، يعني عن جد ابدا ابدا صراحة توقعت تجيب لي هيك shoes او شيء. على مفتاح. صح انا كثير بعرف اعبر يعني. لا خلص خلص. وصلت الفكرة صح؟ يعني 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 يعني. غمضي. مثل مصدومة يعني. يلا غمضي. احنا لما نعرف نعبر بنقول يعني. يلا هاتي. ها منصدم بهديتي، بقول لك wow. والله قوية هدية لا الصراحة. انتوا الاثنين اقوياء. صعبة طبعا ستوريات هدية لا. انتوا الاثنين اقوياء. يلا جاهزة؟ غمضي. يلا. okay، أنا هاي خمس هدايا بداية مباشرة بالخير صراحة. الهدية اللي بعدها هاي. تانك. okay. بربري. تعال شوف من مين؟ بربري. بربري. yes. انت ايه شيلي. ايوه بدك مقص كمان؟ عندك مقص؟ لا لا ما بحتاج. يا سلام، كل عام وانت بألف خير، مبروك تخرجك. مريم واسو. oh cute. صدموني. okay perfume كمان. okay خلينا نفتح، انا تحمست انا، وانا بصراحة كثير هيك بنتقد اللي بكون عم يفتح اللابوبو. هاتي انا بفتح عنك. بس وصلت لهالمرحلة. لا بس عن جد حلو. عن جد شكرا كثير. امبارح اسو ما قدرت تجي لما كانت مسافرة، بس مريم اجت، فعن جد شكرا كثير كثير كثير، وكثير انبسطت لانه اجت، لاني كان صار لي زمان مش شايفة مريم. ف خلينا نفتح. ومريومة أجمل بشر. بس شو ما بدك تشوفي غير لما تخلصي، انه لما تطلعيها. okay بدي خذي المقص حد. حد لزقت لساني. ومريومة أجمل بشر، مريومة. هي هي ما كانت تسحب. معلش مو فاضية على لابوبو أنا لسه فاتحة لابوبو من وراي أنت؟ عن جد؟ والله. غمضي. جاهزة؟ بالله لا تشوفي، لا تشوفي ولا الورقة ولا الورقة، ممكن يكون مرسوم عليها شوية. أنا بدي شو تتوقعي؟ أنا عن نفسي بدي اللون. okay شوفي كل واحدة تختار لونه، إذا طلعت لوني أنا باخذه. أنا صراحة بحس انجذبني اللون ال pink. by the way اللي اجاها بالمرة love هدية. love اجاكي هدية ال pink. ايه ايه من fan إلي. أنا اجاني ال secret قبل مرة. okay بحس بدي اياه هذا اللون المشمشي، I think بيقولوا له. اي أو البيج. happiness اسمه. ما بعرف. happiness. او ال pink. فخلينا نشوف انت. انا بدي الخوف الازرق. ازرق ماشي. ازرق، oh my God ما احلاه. او الاخضر مثل لون عيوني. خليكي مغمضة ماشي، انا بعطيك ردة فعلي. اورجن اورجن وازرق. انا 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 وي وي وي. مريم احكي لك شكلي. وي وي وي. يا مريم. ما احلاه. لبوبو ازرق. لو انا عندي لبوبو وانتوا لا. شو؟ وين دعلو هذا؟ هذا على شنطة الجامعة، على okay. لابتوبك. دعلو على المراية تبعت السيارة. على لوتشن، على لابتوبك. صحيح والله منطق. شكرا مريومة. خلينا نشوف الهدية الثانية. بنسى انه عندي مقص ولازم هيك الحماس، معلش. okay. ما في شيء اسمه شري بستان. لا لا خلص ما بدي، انا بعد اللابوبو خلص. بدك لبوبو يعني؟ بدي اعمل عليه مؤامرة لحتى اخذه. okay متحمسة للريحة صراحة. قوية. wow شوف الريحة. okay يلا نشوف الريحة، قصدي شم الريحة. oh my God شم. رهيبة. wow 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 كثير فخمة. wow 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 فخامة. wow عن جد شو الناس المزوقة بحياتي؟ أنا عندي كثير ناس مزوقة بحياتي. لا عندك كثير ناس بيحبوكي بحياتك. okay. محبوبة. عن جد آسو ومريم شكرا كثير، وانبسطت امبارح بوجود مريم، ويا ريت آسو كمان كانت معنا. فعن جد thank you so much. نحطها هون عشان نربط الكيس، عشان لأي عملية احتيال ممكن تصير. يلا يلا غمضي. اختاري. next. okay I think انا ريحة كثير حلوة. انا صراحة اغلب الهدايا بعرف من مين، ف خليكي مغمضة ماشي. سوارفسكي. okay انا اعطتني هاي الهدية من سوارفسكي. اول شيء بنشوف من مين، ان شاء الله يكون في اسم او رسالة. اكيد في. كل عام وانت